سوق السبت ورزاق. قررنا دابا نمشيو نقلبو فين نفطرو. ايوا بدات المرحلة ديال التقليب. يعني بلاتي بلاتي، اجي نعيشكم معايا الاجواء بعدا باش تفهموا السوق كي داير، وانا هنايا كندير بلي شويه. المهم خليكم مع الاجواء. حكمة ومثال، حكمة ومثال. ايوا هنايا وصلنا اتصال مع عند الوالد، اجي تفطر، لقينا فين نفطروا. والخير كاين، الحمد لله الحمد لله. Surprise، اليوم غناكل الكبيده ديالي، يا سلام. وهنا كانوا عيني غير خرجوا، كنسايل الحبيبة ديالي تجي. الله الله، ها هي، ها انتم الله. انا كنصور الشوفه اللي شاف فيا الوالد هنايا، فهمت راسي وانا نجمع.